الصلاة خلف مبتدع صوفي؟ إذا كان بارك الله فيك يدعو إلى الذبح لغير الله والنذر لغير الله والاستغاثة بغير الله والطواف حول الأضرحة وإقامة الموالد تقربا لصاحب الضريح، فهذا مشرك شركا أكبر. أي نعم، ولا تجوز الصلاة خلفه. أما لو كان حليقا تجوز الصلاة خلفه، لو كان مسبلا تجوز الصلاة خلفه، لو كان مدخنا تجوز الصلاة خلفه، لو كان حاسر الرأس تجوز الصلاة خلفه، لو كانت زوجته عياذا بالله متبرجة يجوز الصلاة خلفه. لكن ما الذي فرض عليك هذا؟ ابحث يا أخي عن مسجد يكون إمامه من أهل السنة. لكن لو أنت دخلت وابتلاك الله بهذا الرجل صل خلفه، واعلم أن ترك الجماعة هي البدعة، واعلم أن ترك الجماعة هي البدعة. أي نعم. أما إذا كان إمام راتب ورجل على الشرك ويدعو إليه فلا تقصد هذا المسجد ما دام المسجد ابتلي بهذا الإمام المشرك. إمام مشرك يعني إيه؟ يعني بيذبح لغير الله ويقصد التقرب إلى الولي هذا إن كان وليا لله، هذا شرك أكبر. والله تعالى قال إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. والله تعالى قال ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال تعالى ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. إذن هذا من الظلم العظيم، إن الشرك لظلم عظيم، والله أعلم. نعم. أيها الكرام، رجل نام في 1:01 ظهرا فاستيقظ قبل العصر فوجد نفسه محتلما. والراجل المتزوج بيحتلم؟ أيوه بيحتلم. والشاب غير المتزوج بيحتلم؟ أيوه. طب والمرأة المتزوجة بتحتلم؟ نعم. والفتاة التي لم يسبق لها زواج بتحتلم؟ نعم. والفتاة المطلقة تحتلم؟ نعم. والعانس تحتلم؟ نعم. كل هذا يحتلم، رجلا كان أو امرأة. الخلاصة هو نام رجل كان أو امرأة بعد الظهر بساعة واستيقظ قبل العصر بنصف ساعة، فهل صيامه صحيح؟ نعم صحيح، ويجب عليه الاغتسال، وذلك لرفع الحدثين الأصغر والأكبر، فيعمم جسده بالماء على أن يتمضمض ويستنشق ويستنثر وينوي بقلبه دون التلفظ بلسانه، والله أعلم.